لي زامي بونجور ومرحبا بكم في شين يوتيوب. وتنتمنى تكونوا تدوزوا رمضان بصحه جيده، سورتو الصحه سي لو بلوز امبورطون، وتكونوا مجموعين مع الناس اللي تتبغيو. ميم سي مالوغوزمون في هذا الوقت اللي حنا تنعيشوه مع كورونا سي ديفيسيل باش نكونوا مجموعين مع الناس اللي تنبغيو، سورتو الوالدين. مي ان شاء الله هادشي كله غيسالي بيانتو، وان شاء الله نتجمعوا مع حبابنا وندوزوا الاعياد ديالنا كيف ما قبل ان شاء الله. اون اتوندون خاصنا نوجدوا الحلوى. دابا باقي لنا 4 ايام ويسالي رمضان ان شاء الله، دونك خاصنا نوجدوا. اشنو غنوجدوا؟ الحلوى ديال العيد. كل واحد تيوجد الحلوى على قد المستطاع، حسب الوقت اللي عنده، حسب المكونات اللي عنده في الدار. مي لو بلو سوفون اشنو تنوجدوا لو سابلي. غنحاول نوجد 4 ديال الاشكال ديال السابلي غير باش ننوعوا. مي لا بات دو باز غتكون هي لا ميم، غير كل وحده وشنو غنزيدو فيها. فوالا دونك ما نضيعوش الوقت وغندوزو المكونات باش نبداو دغيا الحلوى ديالنا، ومن بعد خاصنا نمشيو نجيبو الدراري من المدرسه. بالنسبه للمقادير غنحتاجو 800 غرام ديال لافارين، 300 غرام ديال السكر كلاصي، 100 غرام ديال المايزينا، 400 غرام ديال الزبده، 4 البيضات، نص ساشي ديال خميره الحلوى، و100 غرام ديال الزيت العاديه. وبلا ما نتعطلوا ندوزو باش نبداو الحلوى ديالنا. دابا غنبداو العجينه ديالنا وغنبداو بالزبده. دابا غنخدموها بالغوبو حتى ترجع على شكل كريمه. وغناخدو الطحين ونغربلوه باش نزيدوه الخليط ديالنا، ومن بعد غنعجنهم بجوجهم. ودابا غنبداو نزيدو البيض، غنزيدو بوحده بوحده ونخلطو او ميم طون. دونك من بعد ما زدنا البيض غنزيدو هذاك 100 غرام ديال الزيت، وكيف قالت زيا دو بريفيرونس يكون بارد. جو نو سي با بوركوا، مي جو في ايسيي باش نشوف لا ديفيرونس بين زيت عادي وزيت دخلناه الثلاجه. دونك من بعد نقول لكم سي كوا لا ديفيرونس. دونك نزيدو الزيت ونخلطو انوفو. وغنزيدو مايزينا. دونك نورمالمون مايزينا سي با اوبليغاتوار، غير اذا بغيتو تزيدوها باش تزيدوا هذيك التفشفيشه في الحلوى ما تجيش مدقصه. دونك فوالا من بعد تبقى اختياريه. دابا وصلنا لمرحله اننا نزيدوا لا فارين بشويه بشويه حتى تعقد لينا لا بات ديالنا، مي ما خاصهاش تكون قاصحه، خاصها تكون باقا تلصق في اليدين. دونك عينا ميزاننا. دونك فوالا العجينه ديالنا واجده كيف ما تتشوفوا، باقا تتلصق، ما خاصهاش تكون قاصحه، سورتو ما خاصهاش تكون قاصحه. اي ابري كل وحده غنخدموها بطريقه مختلفه. دابا غنقسموا العجينه ديالنا على 3. قلت لكم غندير 4 الاشكال، دونك 3 ديال الاشكال غنصاوبهم عاديين، اي لو ريست اللي غيبقى ليا من لاباط غنصاوب به واحد الشكل رابع. ومن بعد غنسرحهم في بابي كويسون وغندلكهم مزيان باش غندخلهم من بعد الثلاجه. دونك خديت هاد لا بورسيون الاولانيه غنزيد عليها تو سامبلومون لا فارين باش غتجمع ليا ما تبقاش تلصق. غنخدمها شي شويه حتى تجمع ليا مزيان. ومن بعد غناخدو العجينه ديالنا وغنديروها بين دو بابي كويسون وغنسرحوها مزيان وغندخلوها للثلاجه.
دونك بالنسبه للعجينه الثانيه غنزيد عليها واحد لاباط اللي غنصاوبها بالمسحوق ديال الكاكاو، وغنزيد عليه واحد شويه ديال الحليب يكون دافي. دونك غناخدو 70 غرام ديال مسحوق الكاكاو، وغنزيدو عليهم 7 ديال المعالق كبار ديال الحليب يكون دافي ماشي سخون، غير دافي شي شويه، وغنخلطوهم. من بعد ما غنكونوا العجينه ديالنا غنزيدوها لا بات دو باز ديال الصابلي وغنعجنوهم اونصومبل، ومن بعد غنسرحوها بين دو بابيي دو كويسون ونديروها في الثلاجه. دونك هذيك العجينه اللي باقا ليا غناخذ منها واحد شويه غنصاوبها بدي بورت بيس ديال الوليدات الصغار، دي بيتيت فواتور، دي افيون افيك دي ان بو دو كولور. اي لوطر بارتي غنخلطها مع 100 غرام ديال نوا دو كوكو، وغنديرها كويرات صغار، ومن بعد غنحطها في الثلاجه وغتشوفوا معايا لو ريست باغ لا سويت. من بعد ما زدنا عليها نوا د كوكو غنعجنوها شويه بين يدينا وغنديروها كويرات وغنحطوها في ان بلا اللي تيمشي للفوغ، مي افون غنحطوها شويه في الثلاجه قبل ما ندخلوها للفوغ. وهذيك العجينه اللي بقات لينا غنزيدوا ليها شويه ديال لا فارين باش ما تبقاش تتلصق لينا، وغنقسموها على جوج باش غنزيدو ابخي فيها دي كولورون، هذا اختياري، وغادا نعجنهم واحد شويه بين يديا باش يدخل فيهم الكولورون، ومن بعد غندخلهم الثلاجه. من بعد تنجبدوا لاباط الاولى ديالنا اللي خلطناها مع لا فارين وخليناها اون اور في الثلاجه باش تشد راسها وتجينا سهله في الرشيم. من بعد تنحطوها في ان بلا اللي تيمشي للفوغ اللي ديجا سخناه على درجه حراره 160 درجه، وغنخليوها 15 مينوت. ومن بعد غنجبدوا لاباط الثانيه اللي كنا خلطناها مع لا بودر دو كاكاو، وحتى هي غنرشموها وغنديروها في ان بلا اللي تمشي للفوغ وغندخلوها على نفس درجه الحراره، وغنخرجوا لاباط كولوري ديال الوليدات وحتى هي غنرشموها وغندخلوها للفوغ على نفس درجه الحراره. دونك وصلنا للشكل الرابع اللي غنخدموه بلو ريست ديال لي دو بات. انا درت بهم هاد الشكل هذا كوم ان بودان، ومن بعد تندخلو للثلاجه بوندون 15 مينوت باش يجيني سهل في التقطاع، وتنقطعو على هاد الشكل هذا، ومن بعد تنزيد له شويه ديال سنيده. نورمالمون كان خاصني نزيد سنيده افون مي بون سي با غراف، وتنحطو في ان بلا اللي تيمشي للفوغ. ومن بعد تنجبدو الحلوى ديالنا من لو فور ابري 15 مينوت، وحسب لو فور ديال كل وحده سي بوسيبل كو دي فوا يبقاو حتى ل 20 مينوت، دونك عينكم ميزانكم. ودابا غنبداو عمليه التزيين ديال الحلوى ديالنا. غناخدو شويه ديال الكونفيتور وغنزيدو عليها شويه ديال الماء زهر، وغنسخنوه شويه على عافيه مهيله باش نلصقوا الحلوى. ومن بعد غناخدو شوكولا بلون وغندوبوه في ان بان ماري ونزيدو عليه معلقه ديال الزيت، وغنبداو نديرو به الكلاصاج الحلوى اللي ديجا لصقنا. وهنا خديت لو ريست ديال الشوكولا بلون وزوقت به الشكل الثاني ديال الحلوى. وبالنسبه للشكل الثالث غندير له الكونفيتور وغنفندو في النوا د كوكو، وغنرجع من بعد للشكل الاول وغنزوقو بالشوكولا نوار اللي غندوبو بنفس الطريقه كالشوكولا بلون. دونك فوالا النتيجه النهائيه ديال الحلوى ديالنا من بعد التزيين. دونك هنايا خرجت 4 ديال الاشكال، نتوما تقدروا تخرجوا اشكال اكثر خاص غير الوقت. ومن بعد غنحطهم في طبق اللي نقدر نحطوه في نهار العيد في طبلة العيد. دونك فوالا سالينا الحليوات ديالنا. غير باش نقول لكم ان لا بات دو باز ديال السابلي تتبقى لا ميم، من بعد كل واحد تيزيد اللي بغا، يزيد شويه الحامض، يزيد شويه الكوكو. اي بالنسبه للتزيين بيان سور تيبقى حسب الذوق ديال كل واحد، تقدروا تزينوهم بطرق مختلفه. وبالنسبه للوليدات الصغار بيان سور ما نسيتهمش، صاوبت لهم هاد
هاد الحليوات سو فورم دافيون دو فواتور، قليبات. دونك فوالا، ما نساوهمش حتى هما في العيد، سي سورتو هذا العيد ديال الدراري الصغار، دونك ابخي حنايا غير معروضين معاهم. فوالا، تنقول لكم مبروك عيدكم، واخا باقي ليه 4 ايام، الله يدخل عليكم بالصحه والعافيه، وتنتمنى ان رمضان داز عليكم بالخير والصحه وما كانش فيه بزاف الشقا. سي فري كو سي à la fin c'est un peu difficile et ça se voit, on est un peu fatigué, mais الحمد لله داز بخير وعلى خير، تنحمد الله ونشكره، والله يتمم اللي باقي بالخير، وهاد كورونا تمشي علينا et on reprend notre vie normale يا ربي امين، ونشوفوا كاع اللي عزيز علينا يا ربي. فوالا، تنتمنى لكم نهار مبروك، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده.